شكون اللي ما كيعرفش داك مول سميتو كيبيع الماكي، مش كيبيع الماكياج، انا يا ربي تسمح لي، كيبيع هذا، كيبيع داكشي ديال التجهيزات ديال داكشي. غنشارك معاكم داكشي اللي خدينا وشحال الثمن وكل حاجة بثمنها. شوفوا اقسم لك بالله، نقول هاي ما تقول لكم، نهضر مع المشاهدين، قول لهم مبروك السنة سعيده. ان شاء الله تنقدر ندير لكم شي قصريه ديال الكسكسو على الكلام. ايوا هضروا عمي، والله تسخفنا. عاشي شنو جيت عاجيت قلت لامي شوفي تقوليش لي نشاركوا مع المتبعين هادشي كاين ولا لا. السلام عليكم المشاهدين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يحفظكم ليا والله يطول لي اعماركم. ايوا غنقول لكم السنة ماشي ديالنا، السنة ديال شنو نقول لها؟ خلينا سنة البارح وليداتي، غدا. ها وليداتي البارح السنة ديالنا هو كلشي زين الحمد لله، الخايبة بلا شك، هانيين هانيين الله يحفظكم. تبارك الله الخوت ثقيل هادشي ما شاء الله. الخوت اول حاجة انايا خديت هادو زوينين، هذا نقول لكم هذا والله عرفتي هذا الخوت كيسخن الدم، اقسم لك يمين انت شربته ما نقوليش نصحى ليا الخوت. هاد شنو؟ شوف هاي فيه فيتامين دي، فيه فيتامين دي كيقوي الشعر وداكشي. هزيت هادشي والله ما حسيت، والله انا ما كنشربش مول باش كنشرب. هي القرعة ديال الزيت. خديت هادي. شنو هي ديك حتى هي؟ حتى هي. حتى هي خديتيها؟ هذا الخوت ديال الطاقة، غنشوف فيه البروتينات والفيتامينات. ايوا خديت هادو، نقول لكم هذا خديته ب5 دراهم. اول حاجة خدينا من عنده البلاستيكات. شحال هادو الثمن؟ 100 ريال. لا غلا على مسكين. غنحط لكم l'indication ديالو، غنحط لكم الفيديو ديالو، دخلوا عنده واللي مشى يقول لي جيت من طرف. عباد الله كيمشيو بزاف ما شاء الله. يقول اللي دخل عنده يقول ليه جينا من طرفكم غيعرفنا، راه عرفني. هادي ياكم اول حاجة اش نصورك معاكم. لا عاد فيك هادشي، حيت نحب هادي. عاد بشوية راه كتلقى حتى هي حيديها وشاركي معاها. حيدي الزيت البلدية، راه كيبيع حتى الزيت البلدية الخوت. كيبيع حتى الزيت، كيبيع كل شيء. المهم كي قلت لكم غنشارك معكم انا داكشي. شوية حتى داكشي وشوية. اول حاجة عندنا هنايا غادي تقطعات البليده. هاري قدام، هاري قدام. عندنا هنايا هادي. هاري قدام. شوفوا كتعرفي هادي انت شنو هي؟ شنو هادي؟ الرازانه. الرازانه؟ ها هي سميتها. خلينا نجدو ما تحليش. لا ها هي ديال الايطالي هادي كتديروا الكفتة. دابا نشارك معكم هادشي ان شاء الله. عرفتي سبحان الله دخلنا عيان. والله شي دخلت قلت لها نشارك معاها هادشي. هادي لازاليا. ها هي. طاكسي ما بغا يهزنا بعدا قول لي. حتى طاكسي ثقيل هادشي تبارك الله، حيت راس العام امي. المهم هادي لازاليا راك معروف، كاين اللي عارفه كاين اللي ما عارفاش ديال ايطاليا. هادي كتباع 1000 ريال. قولوا شحال؟ قولوا بشحال؟ 20 درهم. يلا شحال؟ ولكن راه كتحمق، كتعجبني انايا. كنت دارت لنا واحد خالتي عنده النقص، عنده النقش وبزاف. برك. عندنا هنايا نقص كلشي. عندنا هنايا خصني نشارك معاهم الماركة. هاي شمس. هاي يلا راني نحلها انا. شحال يدو ديال هاد البيت باش يعطينا عندو شوية. هذا الطحين، هذا عاد الطحين. نشوف معاكم ان شاء الله شحال خدينا. هذا الطحين ديال اللوز. وديال الحلوة هذا. ديال الحلوة. باش الحلوة ان شاء الله. هذا الخوت حبسوا ندير لكم الضو باش تشوفوا مزيان، حتى ما دايرش الضو انايا. ديري الضو، ديري الضو. اوكي دابا مزيان. هذا الخوت الطحين 43 درهم. شحال فيه؟ فيه 5 كيلو. ولكن زوين. قالت لي المراة عرفتي داير الملوي. اتقان هذا معروف. معروف. زيدكم ولا بارك؟ قولوا لي بارك. لا نفشون. شحال هذا؟ فيها كيلو ونص. قولوا بشحال؟ قولوا بشحال؟ شحال هما هادي؟ 600. والخوت عند الحوانت كدير 35 درهم، كيبيعها 25 درهم. شحال؟ 500 درهم. 500 درهم. انت قلتي 600 غلطتي. 500 ما عرفتش. الخوت 500 والله الا. هادي مي ديرها في الثلاجة، ديرها غير في عادي. الخبز ديال برجر. الخبز ديال برجر دابا نصايبو معاكم نتوما، كيدار بالدجاج والكاتشب والمايونيز، الخبز مع طريشه البصله، وكديري la sauce. راه عرفتي la sauce تبداو صايبين. ان شاء الله الا بغى الله. هادي بشحال؟ 260، وفيها 1 2 3 4 5 6، 6 ديال الحبات. قولوا لي بارك يحب. هادو ديالي انا حيت تبارك الله وصل عن بال خوت، غادي ندير غير ها تنولي نعطي النشاط، والله ما نكذب عليكم، والله تندير ها تيعطي النشاط. هادي خديت ديال الرجال هذا 300، وخديت جونسون حتى هي باش نبقى نديرها، لان تبارك الله وصل عن بال خوت. دوك البنات اللي كيعاركوا بحالي كتبوها في ال commentaire. خديت زيت جونسون، هذا كنت سولت مول الماكياج، قولي شحال كان قال لي، قال لي 1200، والراجل عنده غير 20 درهم. اقسم لكم يمينا، وغنحطو لكم راه كاين فسله في دوار الشيخ مفضل، ياك؟ زنقه العسري. العسري. بحال كنيتي. بحال كنيتي، ما فهمتش. اول حاجة الشامبان، نشكر خالتي اللي وراتو ليا، خالتي 35 درهم، اقسم لك يوم راه فيه واحد الريحة كيرش الشعر. عقلتي ملي كنت كندير شعري على خالتي ولا لا؟ كي كان شعري رطب رطب، واتي راه بحال مصاوبه وما مصاوبش. لا زوين زوين. اشمي شمي كداير، ندور لكم الكاميرا تبخ لي ديز واعر ولا لا؟ هذا خليت مني بشحال؟ 600. كي تشوفوا هاد الشيء الخوت، عاد عنده بلسام، عنده شحال من حاجة. هادي حاشاكم الخوت، محنيه الكابينه حاشاكم كتكرع. شنو قالت لك امي عليه المراة؟ قالت لي غزال، قالت لي خذوا. الريحة. عرفتي راه بحال كريزان، هو مجهد، ديري منه قطرة. غير شوية. غير شوية. ايه مذاقه مرة. اجا شوفوا هذا بغاو نمشيو عنده وغنشاركوه معاكم ان شاء الله. هذه انا خديتها عرفتي على حسابات، على حساب الحلوة. شنو هي هذه؟ السيرة كتاخدي الماء والسكر. ما نقولش لكم الوصفة الخوت باش نخبي عليكم تنوريكم ديك الوصفة. دابا نفهمك، بغيتي تصايبي حلوة la crème، تخلطي الماء والسكر وتسكبيه. وصافي بغيت ديريها وقوليها صافي معاهم، قولي دابا. هذه شحال خديتها؟ 5 دراهم هنايا. شوفوا تبارك الله شحال فيها، فيها الخير. اللي قلتي لي هذيك قواتك بقيت كنشوف. والله ما نكذب لكم، فين كنت نبدا حتى راه زيت الخنشه ما حسيتش. دوقي حيد عندي مني. دوقي. شوف شنو داكشي. لا صافي وردي. وردي؟ هاري هاري الميكا تقطعيها، هاري الميكا. انا ماشي مع هادشي، خصنا نستافدو. ما تخليش تقطعي الميكا، تقطعي. تريكو زوين. تريكو زوين. دابا نوريكم طريقته، تا هو صايبتو. والله تا صايبتو، ما شريتوش. هو شريتو ولكن شريت كان عندي هنايا ال col هنايا وقلبتو ولبستو، داكشي emporter. انا نشارك معاهم كلشي. لا صافي. لا لا تعال ما نجبد لك، غير صافي. علاش كاين ما تجبديش ما تقطعيش الميكا. ما نقطعهاش. ها نتوما 280، هادو 280 الوحدة. راه نتوما عارفين عند الحوانت شحال كيدير. عند ماركت انوار. عندك هنايا اختي الفرomاج، لقيت الابيض، الصفر ما بقاش، لان شوفي المرة شحال خديت قبيلات، قلت لها خالتي عطيني واحد، واخده جوج من البويض ونبغي الصفرين. انا كنت باغا ناخذ باكي من هادي باكي من الصفر. ماشي مشكل حتى خطره اخرى. هادو خديت البيضين 300 ريال. يلا هاوتا ولا لا؟ شحال فيه من حبه؟ مضروبة في 24. شوف شحال. نبقى نهود عندهم 31 حبه. يلا انا كنحتاج هادو في الماكلة الطياب كيعجبني ندير بيهم. نزيدك نقول لهم ولا لا؟ نقول لهم شحال هادي، نقول لهم ولا لا؟ قولي لهم لا. نقول لكم ولا لا؟ شحال تاع كيلو؟ فيها نشوف. عرفتي المرة زدت دراع من هادي. حتى مرة أخرى إن شاء الله. أنا بغيت نجرب باش نجرب ونقول لكم إن شاء الله واش داكشي زوين ولا لا، باش نمشي لعندها واحد المرة أخرى. غنشارك معكم المحل وغنشارك معكم حتى الداخل ديال المحل كي داير. ولا بغيتو ما تمشيوش ليه في العشية، لأن في العشية كيكون أمي مسطول. نستوكيو. اول حاجة ما كتكونش السلعة كتكون ناقصه، ماشي السلعة كتسالي، قالت لك مع كتسالي. 9 كيجيو الناس. سعود وقفي تما تسناي السلعة كتوصل. غيجيبوا الجديد ولا عيط عليا انا الراجل ان شاء الله، غنعيط عليكم ونقول لكم في المشاهدين ونحط لكم هنايا النمرة ونحط لكم Logicafe. شحال هادي قلت؟ 5 دراهم. واحد. صافي بزاف. انت تموت على السباغيتي. ما جبناش منها بزاف، جبنا منها بزاف. واو، ما عطانيش الكنور، ما عطانيش ديال السمن وقطعه. ماشي مشكل اسكت، ماشي مشكل. باقي عندي الماء الدري، نقول ليه جيب لي الا جا الواد. عادي. عادي. عندي هنايا كنوره ديال الدجاج، وعندي هنايا كنوره دامة الزعفران ديال الثومه والاخرى. هادي بشحال هنايا؟ انا قال لي انا 5 دراهم. وشحال كناخذ هادي عند حانوت عارف؟ ما عرفتش. 180. 5 دراهم ناقص 4 دراهم، هادي 5 دراهم. والسمن ما شفتيش؟ شناهي؟ ديال السمن. ديال السمن هو اللي نسيته. العسل، انت بغيتي العسل؟ هذا بيسان. البغريرو. لا، حيت خديتي انت شوية زايد في الثمن. هذاك. راه زوين، حيت ديال العسل ديال هذا ديال الازهار. ديال 5 دراهم. لا، كثر كثر. ديال الازهار راه كيدير بشي 800 ريال، خديتي انت غير ب 20 درهم. راه ديال الازهار ماركة زوينة. شوف باغي ندوق. شوفوا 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 يا حبايبي، غنصدمهم غنصدمهم نصدمهم نصدمهم، غتصدموا في هذه القضية. عندي هنايا 4 القراعي ديال الخل 10 دراهم. الخل مزيان تا ما دارتش. 10 دراهم. زوين. بصح زوين. بزاف زوين. قولي اختو. عندك هنايا جوج حكماطيشات هما جوج 10 دراهم 5، 10 دراهم 5. ايوا حنايا في الحانوت تيحسبوا لنا 5 دراهم واحد. لك على الحوانت وعلى 5. شتي سمعتي؟ لا. والله لا عطاني 5 ب10 دراهم، صدمت. ارميك ارميك طريق ميك طريق. انا نحطهم تما خلي ما نعطيهم. لا راه حيد الزبد. تبارك الله وصل عندي عنده داكشي زوين، الله يزيدو ان شاء الله. داكشي اللي كاين. الله يزيدو، هما كنتمناو الناس غير الخير حنايا. الله يزيدو. يخدم على انا خشي المهم ما جاكش الجوع. خشي خشي على الجوع. جاني. الزيت اللي كتغليو علينا في الحوايج يجي يضرب 35 درهم، هاي خدينا غير 600 ريال ناقصه 5 دراهم. شوفوا هذا ماشي المرصى، خديت هذا. شحال هما هذا؟ نقول لهم كيدير 200 و 100 درهم و10 دراهم، خديناه ب 90 درهم. كاينه ولا لا؟ واش هادشي مكتوب؟ وانا غنوريكم باش تعرفوا، راه ماشي كنكذب عليكم. ارميك. الرخص والصح والعمل. قال لي شوفوا كيشكروه الناس بزاف. رون الناس صراحة. ايوا نجيكم الصح المصحح. انا خديت هادي. اسمع اسمع اسمع، خديت هادي ب 800 ريال، 40 درهم. رماج. وكدير 1200 عند الحوانت، ناقصه 20 درهم. هادي بغيت نخلطها مع الفرماج، انا غنشارك معكم في بيجامتي وغنحكها وغنديرها مع الحمر وغنديرها في طويصه باش لا احتاجيتها كنخلطهم انايا، ما نديرش واحد. ماشي لا، ما غتحليش هذيك كتم كذا. شناهي؟ فرماج. علاش؟ لا ما تحليش دابا هذيك. صافي غنخليها هكاك، ما ندير ليه حتى حاجة. هادشي تا هو غيدير في الثلاجة، الثلاجة ما ديرش فريكو، لان الخوت فريكو كيبقى يتفرتت ليا انا براسها، الخوت هادي تكون واقع عليكم. المهم خدينا هادي ب 800 ريال. غنديرو في فريكو. ما ديريش فريكو كيتفرتت، اقسم لكم يمين حتى ديك النهار درت الفرماج في فريكو وتعصبت. ولا حكيناه كامل. حكي كامل وخلطيه وديريه في طويصه. هذيك واخا. شنو هذاك؟ فرماج. كنحتاجو في التعمار، في التعمار ديال البطاطا. قال لي شنو؟ قال لي قبيلات، قال لي الى ماركة زوينة. هادي. قال لي هادي ماركة زوينة. وشحال هادي؟ شحال كتاخذها انت؟ 1000 ريال. 800 ريال. ناقصه الفرنك. اقسم لكم يمين ان هاد السلعة هادي ديال هاد الشهر هادي رخيصة على الشهر اللي موالفين كناخذ، كاينه ولا لا؟ وتبارك الله وافيه ما شاء الله. ما نعاودش لكم، انا نحلو معاكم. ها خلينا نحلو. لا، شوف شوف. خلي خلي، ما تحليش، خلي خلي. قلت انا شوف شويه. لا صافي، ها خليها خلي. نوريهم الداخل ديالها. ريحتها واعر، حتى دابا ابيض. دوقي من انت كتعجبك هادشي normal. انا كنديرها في الحلوة. شكون اللي احسن؟ ما شاء الله زوين هذا. هذا احسن من الاخر، احسن اللي موافقة تاخذ. احسن. شوفوا انايا هذه خديتها عرفتي شحال حسب النادي امي؟ حسب النادي 20 درهم، لان زايدين فيها الحبات. غنبقاو ناخذوها من عندي. عرفتي شحال فيها امي؟ فيها 65 حبه. يلا يلا مي كدير الزبله حاشاكم الخوت، خديتها ب 20 درهم. انا خديت هاد الكريمة ديال اولا كنحتاجها في الحلوة هادي، بغيت ندير بها حليوه وغنشاركها معكم ان شاء الله. ماشي دابا حتى غدا بمارس العام الخوت، ما حرام عندنا حنايا. المهم نديرو معكم داكشي اللي غنديرو معكم. انا خديت اولا وغنشارك معكم واحد الوصفة ديال الزينواز. غنديرو غير 3 البيضات. هي غدا ما قاريش الدراري، غدا ما قارياش. شنو نقول لك؟ ما قاري حتى حد. ايوا صافي، فيق الصباح وديريها لخوتك. نفيق الصباح واخا عندي غدا، لا عندي غدا سميتو الجرا مع الاستاذ واساتذه داكشي غيجريو بينا لان دخلنا حنايا. غنجي من عندك من 9 ل 12 لوحده وغنجي نصايب داكشي. خوت قالوا لي مبروك دخلت واحد الجمعية ديال الجرا، لان خوت كنجري عندي واحد الجرايه خوت. المهم هذه خديت اولا، ما قال لي 300 السادة 600 ريال. اولا راه كدير غالية، راه دخلوا تسولوا عليها. الخا تبارك الله طلع عندي والناس. هادي اللي بغيت نقول لكم كنموت عليها. عرفتي خديتها، كانت خداتها امي شحال هادي 600 ريال. فيها نكهة ديال الفخوماج. خديت انا هادي sauce blanche الصفراء، كاين وكاين البيض. كدير حتى هي في الطياب هاديك، كدير بطاطوس. شنو هذا؟ sauce blanche. sauce blanche ما تعرفيش امي. امي كحزت هادشي ما عرفتش. اليوم ما عرفتش كيديروا فيه بلاصة ما دير داك الطحين وداك الشيء، la sauce داك الطحين ودير الفرماج مقطع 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 داك الشيء مقطع. عرفتي شنو؟ قولي شنو مشيت كندير لهم؟ يا ربي تسمح ليا، كنقلب الفرماج كله وعزلت وحده كبيرة لان كاملين نفس الثمن وكاملين نفس الثمن. خصك تشوفي بعض المرات كيكون جاي ديال الكرا. هادي فتبارك الله وصل عمبي. قول شنو شتيني قبل كنقلب ياكي فيها كيلو ونص و80 غرام، جاي 2 كيلو قل شي حاجة. كونوا ذكيين. شتي قبل كنقلب درت لي كاع على هذوك سميتو حتى لقيت هادي اكبر وحده تبارك الله وصل عمبي. هازده هادي خديناها ب 3000 وشي حاجة، 3060 فيها 2 كيلو قال شي حاجة. تكونوا ذكيين. مشيت كنعدل ليه في الكويرات كاملين حتى لقيت هاد الكبيرة. خو ديروا هادي بقاو تقلبوا لان كيكون بعض المرات الكرامات في وحده زايدة على الاخرى. المهم نشوف لنا ماركة بعدا التاج. لا حنا نشوفوا التاج معروف، التاج راه كياخذوا كلشي. جايب السلعة ديال برا. قال لهم سمعوا، قال لهم انايا، قال لهم اقسم لك بالله قبل قالت لي المرة نقص لي، قال لها اختي بغيتي نجيب لك غير الماء الصغير نجيبهم لك، اما انا كنجيب لك حاجة اللي صح العامل. انا غنوري لكم نحيدو هادشي وندوزو للرقيق. كيف تقول من الرقيق؟ وحلي ليا حلي ليا هادشي اللي حيدتي. كل حاجة غنرتبها انا. لا حيدتي، حيد بعد هادشي، نحيد حوايجي. ما حليتش هادي. عرفتي الخوت مجهده كنشوف سميتو عند الدريات تيقول لك مجهده. عرفتيها؟ عرفتي انت الميكا؟ هادي هادي هذا 2 يطرو. شحال امي؟ ما بقيتش عاقلة. 20 درهم. 20 درهم 2 يترو. فين النكهة بعدا يكون؟ جيني حيت تبارك الله هادشي رخيص. غنشوف النكهه. هاي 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 مغلفه. زين، وخلي خلي. ذوقي انتي. انا راه خوت كناكل هادشي بلا ما نبقى نكذب، نقول لهم ماشي. ولكن عاود ردي ليه السبت ديالو. هادي 20 درهم 2 يترو. كنتي خديتيهم الشهر، عقلتي داك الشهر اللي في رمضان كنتي خديتيهم. ذوقي ما غتوقع ترد عليكم. هزي خذي. بسم الله. غتشربي البن. شي قاس حليبي عاشق. هزي ديري. لا، جيبي معلقه شي. أوه، مسختي. ديري، جبتي الدجاجة وما جبتي السلايل. صافي، انا نطيب شي حاجة ناكلو. سيري. ندوق. واو واو، شي طيب. انا ما كنتش كناكل هادشي، غنولي ناكل. كي جا؟ شد. عجبك امي؟ كل شهر تبقاي تاخد هادشي. آه، كل شهر نعاود عندي. شي قلت درت لك هو قلت لك وعارف شحال كل شهر تولي تاخد هادشي. كناخدو. تيعجبها امي هادشي. ها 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 عشيره، نوريكم عشيره وانا جبت لكم دابا. ها عشيره، والله تا عشيره تتموت عليه. انت كتاكلي. شاتي كتاكلي، كناكليو بجوج. هادي 28 درهم، 600 قرب عليه. شحال قال لك امي الطحين سميتها هادي؟ سميتها متقوبه. فيها. ماشي انا اللي تقبتها، ماشي انا كنت متقوبه. دابا ديك السيدة اللي بقات لنا ما تفرطيش. شحال قال لك ام كيلو؟ والله ما بقيت عاقلة. قال لنا ب 160. انا عاقلة عليك، ما طاقتش اسمي دابا تلفت شحال. عاقلة اللي تخفش، خليها ما تفرطيش. شوفوا، الناس كيحتاجوا هادشي، مولي الحلوة. انا كنهضر على مولي الحلوة. كيحتاجوا هادشي. داك. كتحتاجوا هذا ياكم. قولي لي ماما شحال. هذاك نص كيلو. 45 درهم الكيلو. حليب ديال الحليب. حليب الحغبره ولا سميتو. تاخدي داك الطاس، شوفي نقول واحد الحاجه، شوفي ديريه وبقاي تحركيه كل مرة بعض المرات لانه كيلصق. آه، غنمشي. مسحي الطاسه. لا، غنمشي حتى نكب في طاسه. مسحيها ايه. مزيان. غنمشيها مزيان. نص كيلو خدينا ولا 45 تبقى غادي الدجاج حسن. اه، 45 درهم، 45 درهم قسموها، راه تبارك الله وصل عندي كيعطي حليب. انا كنحتاجوه بزاف. نزيدكم البركه. الزبدة 5 دراهم، 5 دراهم الاطلس. شوف شوف. الميكا. هذه ديال الاطلس، خاص للتوريق وفيه قمة الجودة. المهم شوفي، الا بغيتي من هذا ديري الرغيف، انا غندير به شوية الحلوه. انا نخلي لك. شوية. لا، ديال التوراق. التوراق. ايه. ديال التوراق هاي. ماركات الحلويات، خاص للتوريق، قمة الجودة. خديت ديال الاطلس 5 دراهم ورخيص وزوين. 5 دراهم خبار. هاي 5 دراهم. شحال فيها واقيلا؟ شي نص كيلو واقيلا. عندك اختي هنايا ارز. الروز متقوب. لا، نشوف. تا هو تقب. نشوف. لا، ما مشقوش. لا، قلبي قلبي الميكا، قلبي الميكا، قلبي الميكا هاكا بحال داك الفلوس، ها هو. كيفاش؟ اه. هكا. هاي حتى كتشتي. ما تقولش. متقوبه سمية ما كتسمعيش. هادي كانت هي. لا، ما تقول. ياك. mais كانت عندهم. اكيد، لا، كنقول غير صبري، هادي بلاتي غتشتي ليا، بلاتي ها. شديهم. هنايا عندنا كيلو، كيلو ب 10 دراهم. يلا. رخيصة مو ولا لا؟ glacé هذا. الروز glacé. اللي هي لا لا. هاكي السميت. ها ليش؟ قطعوا لي الميكات هنايا. ياك ما راح يتفاع ها؟ لا، غتعول. ها؟ تعول. ها انت كتفرعي. انا قاتلها. ناقصه 10 دراهم، 12، 50 درهم. 1 2 3 4 5 6 7. زايدين علينا المهم الثمن هذوك الحوانت. زايدين علينا بزاف الخوت، لان هذه خديت انا خديت 1 2 3 4 5 6 6 خديتهم ب 50 درهم، والاخرين شوفي شحال زايدين. ويلي. وشحال من حاجة كنت باغا ناخذها وما لقيتوش، تبارك الله الساعة عندي تسالى داكشي. خديت هذه ب 50 درهم عاوته ولا لا امي؟ 50 درهم. جاتك غالية. فيها واحد جوج يوترو، هادو ديال اليوترو. المهم تكون هنا الهون الثالث التقديه ديالنا، وهنا الثالث كيقولوا التقديه من حتى الفيديو باقي طويل ما شاء الله. شوفوا كي جاك امي؟ اللهم بارك. كي جاكم؟ اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. المزانيه شحال من حاجة هنايا ما شاء الله، بقى ناقص هنايا حاجة وحده. اللهم بارك، شريت الشيء، اللهم بارك. بقى ناقص غير السكر ان شاء الله دابا ناخذوه، وغنلبس بيجامتي وغنرتب معكم هذا الشيء. تبقوا مع الفيديو ما تزابيوش، وسنة سعيدة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر باش ما كتمناو بشي عمر الناس. هاد السنة بغيناهم دوزه زوينة، ما تدوزش خايبة، كاع السنات كيدوزو زوينين، بغينا هادي ان شاء الله دوز زوينة ودوز ما حسن وبشي خير الصحة والسلامة وطولة العمر وبشي خير ان شاء الله، بالنجاح، وشي خوت كاملين، الخوت كاملين شي مليار مليار الواحد ونمشيو اوروبا. المهم بقاو مع الفيديو ان شاء الله وما تزعقوش. دخل بالهنا، دخل بالهنا للجميع. هاد الحليب هنايا شوفي هادشي راه كيدير في الثلاجة. وامي تتكفحي، راه قلت لك القرعة ما تكفاش. المهم عبداو الخباله والسباله كيف كنقولوا، هادشي كيدير في الثلاجة باش ما يخسرش. الثلاجة ديري في الثلاجة باش ما يخسرش ليا. باش ما يخسرش. كدير في الثلاجة، هادي كدير في الثلاجة، كلشي اللي كدير في الثلاجة. هادشي كدير في الثلاجة. بغيتي داكشي. واش عندك pharmacie في الثلاجة؟ اش اخوت نقول لك واحد الحاجة ما تضحكوش، عرفتي؟ المهم بعدا في ديك الثلاجة عاد تبارك الله وسط عندي pharmacie تما كاينين. ويلي المرضى الخوت ماذا يفعل؟ الزبدة عندي هادو كنت انا قلتها لي غنحكم مع بعضياتهم باش ما يخسروش، كيوليو كيتفرتوا ماشي دابا. هذا كاع ما ديري في الثلاجة. طون. شنو؟ حليب؟ طون. طون تخبيه؟ ديري في الثلاجة زعما. شنو كديري في الثلاجة؟ شوفي هذيك السيوف مزيان. دوقي. اصلا تجي حتى انا كيعجبني ندير منها شوية داك الدجاج. ديري الدجاج. طيب شي حاجة ضروري ناكل. داك الفرماج تا ديري في الثلاجة. كاع اللي ديال الثلاجة كدير شي الطبقة الفوقانية. طيب الطاجينية. شي الفوق كله خليه على هادشي هذا. الطبقة الفوقانية ديال الثلاجة. صافي انا ندير هادشي، هداكشي خليه التقه ديال تحت. داكشي. انا غير ملك الموس. ردي لها هذاك ديالها. اش كيخليها؟ عارف عارف ندوق. ذوق شتك. خفيف ولا ثقيل؟ خاطر شوف شوف شوف. عارف صافي دير. بسم الله. زوين. ما نكذبوش عليكم، حاجة زوينة زوينة، حاجة خايبة باش لا عنده سلعه زوينة. هادشي ماشي ديالنا. ديال ايطاليا. طاجين ديال ايطاليا. كلشي ديال سميتو جايبو ورخاء. والله يكمل عليه. الله يكمل عليه كاع اللي كيجري جرية الحلال الله يكمل عليه. الله يفيض ليه رزقه. انسان مزيان هبطه. بغينا يكون بنادم فاش قال يلا وزيرش كلشي ديري في ديك الطبقة الفوق. الحمد لله اللهم لك الحمد يا رب. اللهم شكرا. رحاب هاكا السالو شحال اللي جبتي لي دوك الطاسات ديال هادشي هذا باش ندير هاك حتى هذا. كلشي انا هادشي كله تبارك الله كيدير في الثلاجة لقيتو عنده. يلا ديري في الثلاجة ماشي خسر. ديري الفوق في الثلاجة. عطيني واحد الحاجة كنت باغي ناخذها ولكن ما عنديش معاها. ما عرفتش عرفت غير انا ندير لهم التصويره. شنو هي؟ نموت وما ناكلهاش. شنو هي؟ واحد هما بحال الشون ديال اللحم. لا لا سير كاع ديري في الثلاجة. هذا ديري في الثلاجة. بسم الله. الفوق عمر تبارك الله. والله فين خبيرتها وانا راضية عليها. انا راضية عليها قد ما نزغبه في راسي. انا راضية عليها قد ما نزغبه في راسي. لا هي ولا داك ولد الناس. انا راضية عليها عمرها ما تخص. ودنيا الله يسهل لها على وليداتها ويخرج لها الخير فيهم. يخرج لها الخير في وليداتها. عرفتي شنو؟ داكشي باش قلت لك ناقص ديال الحليب. كبي لي شوية هنا. فين حليب؟ هنا حليب مركز. وما شاركتش معاهم قلت لهم دابا يخمر ليا وصايبو. وراه خمار عقاري. راضية عليها. خلي راسها بلاصة وتعطيني. خاص غير شوية ديال الحليب، زيدي شوية مكبه فيه. الخضرة والله ما نكذب عليكم كي جاكم بلا ما تكذبي ما تنافقي. لا بحال نيسلي. داك الشكلاط كان فيه. كان فيه الشكلاط. ماشي مشكل الشكلاط راه مزيان. انت حليتيه بزاف. هو كيجي حلو. هو كيجي حلو. مزيان كيجي حلو. صافي. حركي. نحركو دابا. كزيك مام كزيك راه يخدموك راه يخدموك. تعرفي لا تشي تخدمي. شنو باقي لي غندير الثلاجة؟ فروماج. ديري حتى الغدا وصافي. برجر برجر برجر. رحاب خاصك تضربيه بالروبو. شنو؟ اش قلتي؟ تضربي بالروبو. خاصك تتوقع. خليتها نضرب. الخل ندير قرعه وحده. لا قرعه وحده دوك ديري في الثلاجة. وجيبي لي بنتي الطاسات ندير فيهم الثلاجة. هاي هادوك لا داك الشيء ديال الثلاجة. كنور. طاشيطه. هاي تقطعي. بلا غطاي. راحتي. هادي. وطيبي. خلي. اللي تنحطو نديرو نطحنو معاهم. ريدي الطاسه ديال السميده وداك الشيء راه في الماريو. حيت راه تعيت، نتفطر ونصلي ونتكا مع راسي. هذا ديال الالمين وكاس الالمين. حيدو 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 حيدو. سكتو سكتو سكتو. شوفوا شوفوا شوفوا. شوف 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 باش عرفوني قلت لكم. شوف شكي شنو هنا خط الطباخ. شوفي كبيتو ما تكبش. شنو هي هذه؟ كراميل دوق. كريمه. كراميل. لا لا اختي، برك هي من الحلاوه. دوقي دوقي خطاش هادي ديال الكاتشيتي ديال هادشي ديال الختوريه. زي زي هكاك زي زي بحال الكريمة ديال زي داك الكريمة بحال دانون. دوقي. بزاف. زوين. هذا بحال دانون داير. صايبي الحلوة تا هو. غنصايب بيه كيكة. الا سيدي في الثلاجة. حلو. لا هو هذاك. حلو. هذاك هو هذاك. هاك السر جبتي داك الكاس. ارا داك الكاس ندير فيه المهم. هادي واحد ديال الزبدة نحب نشاركها معاهم الخوت. علاش تخليها؟ انا نحب كنشارك معاهم. قال لي شوفي اش ماركة زوينة. تخسريه. لا. علاش تسديه؟ دير هكا نوريك. تحلي هكا تقلبي هكا نوريك. تبقاي تحليها من هنا انا نوريك. هي عرفت. نوريك. بقاي تجبديها هكا هكا تتبقاي تزبدي وحده من هنا وهكا وهكا تبداي تحطيه. ماركة زوينة هادي. نهار ماركة مزيانه. مضروبة فيه زوين هذا. صافي انا نوريكم اللي من بعدا بيض. كان كنبغي ندير الحلوة مابقاش من عاد ندير بالزيت عاد. ندير كيكة ما كنحملش نبقى ندير بالزيت والطحينات. ديري جبتي لي راه الطاسه راه مخاوين تما. عييت اخوتي والله تقد ما قديت نوقف صافي. موت موت على التاويل. شوف لا ماشي هذيك الطاسه، ترى الطاسه تخاوي ناري. هذيك كدير فيها الكرون. تموت على التاويل. ها انتم شوف دابا الخمارات انا نوريكم تشوفوها دابا. ها انتم ها الخميره بوحدها، خاصها دير الخمارات حمرين بوحدهم، دير ديال هادو الدجاج ها هي باقا عند قليل ديال السمن بوحدهم، هادو بوحدهم، كل حاجة خاصها ديرها بوحدها. مش عارفه ماهوش هاد التاويل. انا هادشي كدور. ما تولتيش راه ما كاينش. باقي شي حاجة اخرى ديريها. صافي داكشي اللي كاين. جيبي لي ديك ديال الطاسه راه طويلة دير فيها الروز هذا وكسكسو. هذا خط التاويل. انا ما كاينش التاويل راه حتى حاجة ما كاينه. بنادم يقاد بشوية ويتول. هادشي اللي ماشي باقا السميده. ماشي هذيك طوال بحال هذيك اللي شتي. يا انا الشيطان. هادي وجبت القرصاي فيها اتاي. ولا ديك الشكلاط بقى شاط ليا. لا شكلاط. انا شنو بغيتي؟ طاسه فيها سميتو ها الشكلاط. ها هو ها انتوما خوتي انت الشبكيه ها هو بقى ليها. شتيها عرفتي شنو هذا؟ امي هادي شوفي شنو هذا؟ ما عرفتش شنو. روز. روز هو اللي مخلطه مع الروز كله. نكمل لكم من الثلاجة. بلاتي هذاك لا هادشي ديري في الماريو. هادو دير في الثلاجة. لا بلاش ديري في الثلاجة، ديريها وحده. غندير حتى هنا باش تبقاش نتاعو. في الماريو ديريهم ومو هاد الخلطة. صافي الحاجة اللي ما تبغيهاش ديري في البلاصة اللي كديرها. هذا مزيان. يا شريت. عرفتي شنو؟ غنبقى نوريه لكم ونوريه. ريحته كتحمق. خصني ناخدو كيراتين نباتي وزيتي للخروج، ينعم الشعر اكثر قوة وكثافه للشعر الطالع. خاصني ناخد امي بلسم ديالو، بلسم ديالو ان شاء الله غناخدو نوريه لكم. شوية الحليب انا نخليه لك هنايا، بغيتي ولا شي حاجة جبدي. هادي راه شوية نطيب بها بديك الدجاج، غنصايبو بها ونشاركو معكم. الله زعما هذا الخبز غنوريكم، مش عارفه ما كنكذبش عليكم. اللي كيعرف يقرا قرا ديال ايطاليا، اصلا هي كلها ديال ايطاليا، فيها كيلو وقيله. نعم نتوما عشنا نيسكافي مخبياها. تادي تخبي ولا نديرها معاهم؟ شنو هذاك؟ لا خلينا ندير لنا سميتو. واه على ريحه مشيطه. خلينا نديرو لنا هادو وعاد تديها. ايش دايرين؟ السميدة جمعنا السميدة ديال كيسكسو خوتي. الحبايب انا ما كنبغيش نعرف. بالبيله ولا بالباله؟ الميكا بزاف الحاجة غنوريكم. خلي وحده. الحجم يلاه غنوريكم. شوفي ديك الميكا ديال الفطار قشي في ديك الكرتونه بطلتي. حنا شحال من كيلو هذا؟ شحال بالك؟ 2 كيلو هذا. 2 كيلو ونص. 2 ونص. شدي الميكا اخر معايا. حسب من الثمن رخيص. تبوط والله شحال كبيرة. شوف قلت لك انا هي الميكا اللي كنبغي انا. هادو ديال الطاوات الكبار بزاف هما خدينا. ويلي. طيب هادشي اللي مني. نشوف. هي ما ديرش هاكا. لا. قاصحة. عطاني القاصحة، قلت لها عطاني خفيفة. ريحة الحنة ربي حنانينا. اوه شوف هادي خنشة نلبسها كي جاتني الخوت احسن موديل. بيرولا هادو هما اللي كتبغي انت. وهما اللي كدير الطار هما هادو، ماشي تجيب لي انا وحده ما كتبغيش. ماشي دوك الصغار. هما الصغار كتبغي. هما هادوك الخشنات شفت فيها التمويل. شوف امي عندي الزبل اللي فوق الطارو كبر من اللي كنجيب انا. باغي 50 لتر ديال بصح ديال هادوك كيديروا هما لي الطروات الكبار. حنا عندنا الطارو. ديال هذاك الزبل ما شفتي في الكرتونه. شفتي السميدة هنايا هاك ديرش راه الطاسه اللي باقا فيها حتى دوك هادشي كيدير الطحين خصو يدار هنايا. شوف واحد الطاسه فيها فيها سميتو ما عرفتش فين الحليب. انتي الى بلاصة الثلاجة ولا عندك؟ شنو ماري ولا عندك؟ لا عند ماري كاين في بلاصتو اللي كندير. شوفي جيبي لي سميتو هانتي باقا السميدة اللي هادو ديالي دوك نمشيو. عندي لاتاي تصل فيها اتاي اريد. ما عرفتهاش راه في الماريو بحال هادي طويلة. مات اختي لبستها هذا فوق من هذا يجعل البركة في من قلب بيجي مثلا هذا نحيد شنبغي الناس ونحيدو اختي في الحضرة بزاف ياك انا عارفه راسك ضحك معاك. اول حاجة حبيبه ندير لازانيا فيش نطيبها نشارك معكم. نشوف شحال فاتنا. طيب حلتها. فيها بحال هكا، فيها جوج باكيات ولكن ما بقاتنيش غندير. في لازانيا ولا غا انرجيا؟ اختي ما غاش والله ما نفكرش ناكل، والله ما نقدر ناكل. انا ما كنتش بحث. شوفوا غنشتو الطاوه حتى نكب عليها الماء سخون. تجيكم عجب قولوا لي، تقولوا لي علاش ريحه اختي. راه ضروري لازانيا راه هو طيابه. شحال نديرو منها؟ نكب على الماء سخون ندخلها للفران. هذا بقات لي باكية جوج. كي قلت لكم هاد الحليب غادي نطحنو، هادي غندير ليه حتى هو شي ماشي جميل. لا ما كت صافي حيدنا الميكا اختي، كلشي الميكا. اول حاجة نجيب ليها هذه الماء غير شوفوا انا خدمت اللازانيا ديالي انا اختي، ديالي انا اختي. المقادير اللي غنحتاج هنايا خرجتو مطيشه طلع ماشي بطريقة. نزيد واحد الماء هنا كنعقدني الماء، انا ما كنحملش الماء نبقاو دايرين بيه. غادي نحيد انايا نحط هنايا باش نطيب. ما نكملش انا ما عنديش مع الماء نبقاو حدايا، خصني نحيد ضروري. ما عندك الموس ولا نسيتي الموس؟ لا. قفدو كي نقولوا العائلة، قفدي قفدي باش تقفدي. ها هو الموك الموك الماس ماس اختي الماس مطيشه اختي حيت جلده. انا اختي نديرو لازاني ما غنديروش سايكوك. اختي مطيشه قاصحة. لا ماضي شوفي دابا. ها هو يزيد حتى دابا غيخرج الدم دابا. ما تضيع الجلدة. الموس بالحرام ماشي الموس ما ماضيش. هذا استمر. ها هو خرج. اش قلت لكم يخرج الدم. نحيد هادي اختي، شد اللي خرج. متقصحش انايا، عرفتني كنتقصحش، قلت لي نعطيني واحد الكابول. بسم الله بسم الله، ندير فيه واحد بزاقه ديال الزيت، ديري لي واحد الرشه معاكم الزيت الزيت. OK ضروري غيعمر لك هادشي. OK غندير واحد صافي نحيد القصره. شفتو داكشي ساهل، mais نتوما هنايا متبقاوش تعذبوا نتوما نتوما. ديال هاديك موريني هذيك الصوجه كانت فيها زيت العود، هذيك راه ندير شوية زيد هذيك التخت ديالها ماشي زيت. تخت درجة العود اللي عندكم ولا ديروا الزبدة اللي بغيتو ديروه. هاي ياك هاي كاين حطها تما، هاي كتخليها هنايا شتي. شتي ندير زيت العود صيغ هادشي. OK غنشدك من بطيشه. واحد المية هذا كامل الماء حتى هي كاين الرمل. تقولي لي كم شريحة كتخدمي شي يدك مجروحة، شوفي عادي اختي ولفنا هادشي، شي نجرحو شي نحضرو. ناري امي عرفتي شنو؟ بلاتي ريحه بلاتي ريحه بلاتي. كاين امي غنغسل هادشي. نقطع بصل هكا. ساهله هي ساهله، اي حاجة ما شوف اي حاجة اخرى ما صعيبة تقولوا صعيبة. راه عندك كلشي عطاك كتجيك ساهله. خيزو اختي اي كنديرو فيها خيزو. انا كيف كنغسلو. هذا ينزل عليها. لا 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 لزكا لزكا ولا نجمع. بصح لي علاش سير. سميتو تسخر هو الاول. فين؟ فين؟ ما كنتش كنحمل السخون، اخباركم. هو اللي فين؟ فين؟ وفين؟ ها؟ فين؟ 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 المعلومة. عاود دوزو حسين، انا نقول لك. اختي. شوفي. اختي، خوتي، انا في عرفتي درست هذا تانا. ظهري تهرس ويلي. ويلي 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 قاعد ندير كل حاجة خشي بوحدها خلطي. انا راح نمشي الاول نخلط مع راسي. بالي ما خصنا شنو. انا نصحى هذيك ونرجع ليكم. غندير العطريه، بسم الله. عندي هنايا سكينجبير، البزار، الخرقوم، وغديرو خوتي واحد المعالقة قولوا. كل ما عطيتو العطريه كل ما مزيانه. نشوف من تحت عاشق هنا. حميره خوتي على حساب الذوق ديالك. نخلط هادشي مزيان دابا. الشوكولاتة انا ما بغيتيش نخليه. خلي غنشربو ولا علاش جايبه الحليب؟ تعطي الحليب وتاكلي. ماشي غناكل الحليب، غنشرب. يا اختي صافي ندير غندير ناخذ منو كاس ديال. دابا خلصت هادشي ونطحنها دابا هادي. ياتي. لا باقي ما صايبتش مزيان كي قلت لكم. ونطحن هادشي ونرجع لكم. خفيف على قليبنا. دابا غندير هنايا واحد البول كيكون كلكم صافي. كنبدا ديك الكفتة ديال الدجاج نبدا نديرها في هادشي. درت الكفتة. نجيب حق مطيشه ونرجع. نحل المطيشه اختي، انا كنموت في هاد المطيشه. شوف شوف كتقولي شنو كتقولي، قولي شنو كتقولي الماقه. نروحو واحد البنه ما يمكنش. شوية الماء حتى درتها هنايا واحد الريحة. زدنا هاد ال blanche وغنزيد اختي شوية ديال، نزيد اختي شوية ديال العطريه، نزيد كيف نقولوا ديال واحد المعلقة انا كبير. هي عمر هادشي تبارك الله. حسو دير هادي لجهة البوطه. انا كنقول ما هادشي ما بغاش يكون ثقيل. بسم الله تبارك الله. نشوف هادشي. لازاليا دابا نطيب الماء ونرجع لكم ان شاء الله. انا اختي درت الورق، اختي هادشي تجيني بحال الشحمه، يا ربي تسمح ليا. اختي هادشي بحال الشحمه، المهم نحرر الصراحة ندير فيها الطاوه. اختي تقول لي الحاج هذاك العرس، نقول لكم هادي ما كبيراش بزاف، يعني انا غنخليها كتعجبني لا فليك وخرج نقب، فهمتي؟ ولا وليت كنورق بحال الرغايف. اوكي ايطاليا ما تجريش عندنا اختي، يشوفونا درنا لهم هاد الماكلة ديالهم هاد البيتزا، ردينا حنايا جينا. دابا هادي درنا لها التوريقه كولي. دودي دو صافي ورقت دابا اختي. عرفتي فيه واحد ريحه الفرماج وانا ما عنديش مع ريحه الفرماج. نقدر ما ناكلهاش. علاش ريحه اختي؟ علاش اختي مقلة اختي؟ واحد واحد دوق. شوفي بنا وما ندير لك سهرة دوزان. تولي كتعطي واحد الريحة. نكملها ونرجع لكم. صدقت لي اختي واش تبارك الله شحال ديال الطازيني عطاني اختي غنديرها في الفران طيب. ماشي غطيب. ماشي غطيب حتى انا طيبتها في الاول، درت لها الماء في الفران حتى طلقات. ضروري اختي ديري لها الطريقة باش اختي تنجح معاك تجيك معلكه. هذاك الفرماج يذوب. ونجوز اختي صات les sauces blanches غندير بيهم نحطها شي ثلاثة حتى ضروري الخوت. غنبغي اجي ندير في سميتو هادشي كتحتاج tacos، mini tacos، بيتزا. غير البارح الخوت خبركم، البارح كنت نقول ما تنشري طاكوس، والله ما نكذب عليكم شحال البنت كتاكل. يلاه ماشي فيا الجوع، العين اختي كتكون ماشي كندير فيها لكم دابا نتوما صحابك ملي كنت فيا الجوع. لا لا ما فيش الجوع، شبعان. العين مكالة، العين اختي مكالة بزاف ملي كنتي تاكلي. اختي انايا دابا راسي ضربني، قولوا لي اختي راسي ضربني انايا صافي. يقولوا لي اختي من صغيراتك، قولوا لي من صغيراتك ومن كبيراتك وانت قدك قد العجلة تشربي الحليب. اختي راه في الفقر الدم، ماشي الفقر، فقر الدم. كنت كنشرب اتاي الخوت لصحاب البنات بحالي انايا المناعة zéro. ما تشربيش اختي اتاي، شربي هادشي. سكريات اختي، ضروري سكريات. نخلط ونشرب الحليب بالشكلاط. موت هادي اختي كيقاد لينا الدجاج ولا كيجيني احسن من الاكل. نصبح ولا مشي هي خبركم. تقولي اختي كنت مشي كنت درت واش دخلت 2025 يا اختي. تقاديت في ال système، تقاد ال système ديال عقليتي. سنة سعيدة، ايوا حلوة لذيذة، ايوا هي القعيدة. اختي صافي جمعت الكوزينة صافي، قولي القجاقل. سنة سعيدة، ايوا حلوة لذيذة، ايوا شرب حليبي. ديك الساعة قولي لي اختي ناكل عاد نغسل هاد القجاقل اختي. دير ب sauce blanche. شتي كترعد. اي oui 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 خاطر اختي، خاطر اكثر من حياتي انا ماشي تقبلتو. في ميكا وندخل ثلاجه فريكو تبرد نطيرها ونرجع لكم. ها العسرة لي طابت، باش نقطعوها. بسم الله. هي تجي متسلي الكاميرا نقطعكم شي طريف العزاز الغاليين. عرفتي الخوت ما شاء الله ما شاء الله. اجي مشتي لي الكاميرا الله يسهل عليك. شتي كامل. بسم الله بسم الله. تبارك الرحمن. كي جا كم هادشي بان لك؟ شنو كيبان لك انتي؟ مزيان. عرفتي داك الفرماج؟ شوفي شوفي شوفي. حاشاكم. هادي اللي كيبيعوا لنا الخوت غالية، ايوا حنايا اختي عندنا كلشي، غير بلي ما بغاش يجودي طيب ياك امي. ايوا كانت شي حاجة في الدار كلشي كتجي ساهله. شوف اختي غزاني تبارك الله كي دايرة، شوف شوف انا ركبت عليك انا نوريك. شوف فرماجك، فرماج هادشي كي كيتجبد، تيرا التجباد اللي كيتجبد لاستيك وكيتجبد. المهم زوينة ان شاء الله. مع السلامة، نتلاقاو فيديو جديد ونهار جديد و vlog جديد، ومع السلامة حبايبي.